السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيناكم بواحد الشيوة اللي كتجي رائعة. هي طويجين فيه 3 ديال الانواع، تقدروا تخرجوا منه 3 الانواع الطواجن. كيفاش؟ اول حاجة كيجي مبخر، كيجي محمر، كيجي مريقة. وإلا بغيتوا تشوفوا وتكتشفوا معنا طريقة ديال التحضير ديالو، يلا معنا المقادير. المقادير اللي غادي نحتاجو ان شاء الله اليوم في الوصفه ديالنا، عندنا هنايا مثلا انا خديت هنايا هاد سميتو الطريف ديال اللحم، خديته من الجهه ديال السنسول لتحت، كتجي واحد الطريفه مهبره وفيها اللحيمات زوينين. هانتوما كما كتشوفوا كيجي فيهم اللحم زوين. وهنايا كما كتشوفوا الفخيضات كناخذهم كنديرهم بجوج، انايا كنديرهم قطيبات في القطبان، وهذا التحت ديالهم كنخليه باش داك اللي كنسميوه الملج كنخليوه حتى كنديروه فسميتو بحال هكا طويجين ولا بحال هكا مبخر ولا محمر في الفران. المهم انا هاد الطريفات اللي درت طبعا كل واحد والاستطاعه ديالو، كما كنقول لكم دائما في الفيديوهات ديالي. دابا المقادير او التوابل اللي غادي نحتاجو ان شاء الله، عندنا هنايا معلقه كبيره ديال القزبور يابس مطحون، عندنا معلقه صغيره ديال الخرقوم البلدي، عندنا معلقه صغيره ديال الكمون، وعندنا مقدار ديال الملحه، كل واحد على حسب الذوق ديالو. هنايا تقريبا راس المعلقه صغير او لا معلقه صغيره، تقريبا معلقه صغيره مع مراش ديال الزعتر غادي نحكو ان شاء الله، 2 ديال الوريقات ديال الرند او لا ورقه سيدنا موسى كما كنقولوا ليها. هنايا عندنا الزعفران الحر، طبعا اختياري ماشي اجباري، يعني الا بغيتو ديروه الا ما كانش عندكم تستغنوا عليه. انا كنبغي غير ديك النكهه ديال ديال الزعفران الحر في الطياب. وفي الاخير عندنا الثومه كما كتشوفوا مدقوقه اولا انايا دايراها هنايا طحناها. هادو هما المقادير اللي غنديروا ان شاء الله. وبالنسبه للزيت غتقولوا لي الزيت ما درتيش، انا كنكتفي دائما كنقولها لكم في اي طياب كندير، كنقول لكم راه ما كنستعملش الزيت نهائيا، لان كما كتشوفوا اللحم ولا الدجاج راه كله دهنيات، اذا كنكتفي غير بهاد الدهنيات اللي في اللحم وما نطولش عليكم. هادو هما المقادير ان شاء الله اللي غادي نحتاجو اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله. كما كتشوفوا دابا غادي ناخذوا في هاد يا بانيو عندكم ولا بحال هكا بحال هذه ديال الحديد، انا كنفضل الحديد احسن من البلاستيك. كنديروا التوابل ديالنا اللي هو القزبر يابس مدقوق والخرقوم والكمون والملحه. كنديروهم بحال هكا، كنخوي معاهم غير كندير معاهم غير الثومه فقط دابا الزعتر، وكنحكو هكا ما بين يدينا بحال هكا. طبعا الورق كيكون تبارك الله كامل، كنشدوه كنحكوه. بالطبع شنو كيبقى لينا في الاخر؟ كيبقى لنا هاد ورق الرند والزعفران الحر، كنخليوه حتى الاخير وكنشدو شويه ديال الماء، غير شويه ماشي بزاف، باش كنخلطو هاد العناصر، مع انني غادي نخلط بيديا. نخلطو هاد العناصر كما كتشوفوا، نشدو داك اللحيمات ديالنا وكنديروهم هكا كيترقدوا. اللي ساليت به كنحطو في الاناء اللي كان فيه، عاوتاني كنجيب عرفتي راه ما نشهيكمش دابا، عرفتي واحد الريحه طالعه منه. ونقول لكم واحد الحاجه، انا باش يعجبني هاد الطويجين ولا هاد راه تقدروا ديروه هكا تيطيب وتدخلوه للفران وكيجي بحال اللحم محمر. كما قلت لكم عنده بزاف ديال هذا الاستعمالات، يا كديريه بحال هكا للضيوف ديالك ولا تنتي. انا كنديرو دابا لولادي ان شاء الله،
الاسره ديالي الصغيره. كما قلت لكم كديروه بحال هكا للضيوف، كديروه محمر ولا روسكم. انا دائما يعني ماشي الحاجه غير للضيوف، يعني مثلا كما قلت لكم كيكون عنده استعمالات متعدده. يا اما كديروه مريقه وغادي تشوفوني شنو غندير ليه من بعد فاش غادي يطيب. تسناو معايا غادي تشوفوا واحد المفاجاه في الاخر. كما شفتوا انا دابا كملتهم، ها هما الطريفات ديالي كلهم مرقدين مزيان في داك لاصوص. صافي كنخليهم بحال هكا، مثلا كنخليهم واحد ساعه ديال المكانه بحال هكا مرقدين. كما كتشوفوا دابا حنا الورق ديال الرند وغيبقى لينا هذا الزعفران الحر كما قلت لكم كنديرو. ودابا غادي نزيدو شويه ديال الماء، غير شويه، جهد تقريبا واحد الكاس صغير ديال الماء كما كتشوفوا. صافي وغادي نسدو عليها ان شاء الله، نسدو عليها ان شاء الله ساعه ديال المكانه ونرجعوا لكم ان شاء الله. كتشوفوا زدت واحد الطرف ديال العنقره بقى عندي، خفت لا يحشمني انا دابا نمير في المحطه ديالو. كنبغي انا واخا وليداتي وداكشي كنبغي نحط حتى تكون لاحقه وطريقه، ماشي حتى يكون عندنا الناس وداكشي. المهم كما شفتوا زدت هاد العنقره. وواحد الحاجه بغيت نقول لكم علاش زدت هاد الاضافه، كتجهدوا عليه حتى كيصفر، حتى كتصفر الكوكوط وكتنقصوا عليه لادنى حد وكتخليوه كيطيب على مهلو. تقدروا ديروا ليه ساعه تحلوا عليه، الا لقيتوه ما طابش عاوتاني كتسدوا عليه واحد نص ساعه اخرى، الماكسيموم ساعه ونص. حاجه اخرى بغيت نقول لكم، ما فيها باس تهزوا الكوكوط وتحركوا باش داك الضغميره كلها كتدور على داك الحيمات، كتدور عاوتاني كتدور عليهم كاملين، كتحركوا تحركوا تحركوا حتى كتساليو غير مره. ايوا هادشي اللي بغيت نقول. وهانتوما دابا كما شفتوا بعد ما طاب لينا اللحم ديالنا خرجته، دابا غادي ندخلو بلا ما ندهنو بلا حتى شي حاجه. ديك الاقامه ديالو هي اللي غادي تخليه لنا غادي يتحمر. شو كيجاو عرفتي راه ما نقولش لكم، عرفتي زبده خليته ساعه ونص بالتمام والكمال، ساعه ونص ولا زبده شهوه منه. هانتوما كما كتشوفوا هي طريف العنقره، وهذاك الطرف كما قلت لكم راه كيشوه عندكم حظي ولا تكون عندكم شي عراضه ولا شي حاجه. انا غير مع وليداتي ما بغيتوش يحشمني، راه ما كيبقاش فيه بزاف. المهم بعد ما درنا هذا الشيء غادي ندخلو ان شاء الله الفران كما قلت لكم راه شاعلاه باش يتحمر ليا من الفوق. بغيت غير الفائده، شو قبيله قلت لكم راه ما درتش هذا، ما درتش الزيت نهائيا. شو شحال ديال الزيت حيدت منه، ما كنقدرش انا على الزيت نهائيا، لان علاش الا خليتو هاد الزيوتات وداكشي كتاكلوها كيولي عندكم حموضه، كتولي عندكم سميتو كتبداو كتقرعوا داك الزيت، كيضركم لسانكم، كيضركم المعده. اللهم نتفاداو وشو شحال كندخلوا الكرشنه الا خلينا داك الزيت حيدته. المفاجاه اللي كنت قلت لكم 3 في 1. اوكي في الاول درناه بحال سميتو بحال مبخر، لان ما درتش فيه المرقه نهائيا، درت فيه غير كويس صغير بزاف. وشو تبارك الله راه كيطلق سميتو. دابا نوريكم المرقه اللي طلق، مع اني درت فيه غير سميتو هذاك النقوص اللي كتنقصوا بزاف على العافيه، هذاك هو اللي كيخليه لكم كيطيب على مهلو وكيجي بحال مبخر. ها نتوما كما كتشوفوا كيجي بحال مبخر. ودابا غادي نحطو في الفران باش يتحمر. هذه هي الثانيه. والثالثه والمفاجاه اللي غادي تقولوا لي او هذا مبخر محمر حاجه اخرى، كديروه بحال طويجين. غنمشي معاكم باش نوريكم المريقه. وقبل وجدت هاد البطيطه الصغيره الحمراء كما كنقولوا ليها حنايا، البطيطه الحمراء اللي كتكون صغيره هذيك الصغيره، شديتها قطعتها قشرتها وقطعتها على النص. وغادي نمشي معاكم باش نوريكم المريقه اللي بقات عندي، واخا درت غير كويس صغير غادي نلوحها ان شاء الله في ديك المريقه وغادي نخليها تشرب. وعرفتي راه ما نقولش لكم فاش كطيب ديك المريقه كتجي اللحم رائع والبطيطه رائعه، وديك المريقه كديريها على مهلها كتبقى حتى
حتى كتشرب، كتخلي غير شويه ديال المرقه. المهم ما نحرق لكمش التفاصيل، يلا معنا بقاو معنا نوريكم المريقه اللي وجدنا. دابا كما كتشوفوا المريقه اللي وجدنا ها هي. شو شحال ديال الماء تلقات، مع اني راه حيات من هذيك الزيوتات وداك الشيء. دابا غادي ندير ديك البطيطه ديالي اللي جبت لكم، وجدت صافي، وغادي نخليوها، غادي نسد عليها تقريبا، نخليها غير بحال هكا كطيب واحد، الا سديت عليها غنسد عليها واحد 5 دقائق ونحل عليها، ونخلي المريقه ديالنا حتى تشرب وتعلك، ونرجعوا معكم ان شاء الله في طبق التقديم. ها انتم دابا كما كتشوفوا ها المحمر اللي قلت لكم حطيته لكم، غادي ندير لكم ايطاب باغ ايطاب. ها هو المحمر والمبخر اللي قلت لكم تبخروه وتدخلوه للفران. وطبعا هذاك المريقه راه شو كيجي شهوه منه. وهانتوما كما قلت لكم شتي الطرف ديال العنقره اللي زدت، كون ما زدتوش كون راه تشوهت اليوم واخا مع وليداتي وداكشي، ولكن راه كيتمسخ. ردوا بالكم من الغلمي راه كيتمسخ. هانتوما دابا غنمشي نجيب كما كتشوفوا. ها هي ديك البطيطه كنديروها غير من الجنيبات، ما كنحطوهاش فوق اللحم، غير في الجنيبات باش تجي كل واحد. صدقوني عرفتي راه كتجي واحد المريقه ما تضيعوهاش. واللي بغى بحال هكا بطيطه كتجي عرفتي في واحد المذاق ما نقولش لكم. كنحطوها هكا غير في الجنيبات، غير في الجناب. من بعد غادي ندير سميتو طبيصيل، غادي هكا غير في الجناب، وهذا في الاخير بحال هكا. يلا بقاو معنا باش نشوفوا التقديم النهائي للطبق. شوفوا التقديم النهائي لهذا الطبق كما قلت لكم، بخار طويجين محمر، كيجي روعه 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 وفي المذاق وصحي ما نقولش لكم عليه. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، انه يروق الاعجاب ديالكم، ويكون طبق في المستوى ان شاء الله. نكون فيديو يعجبكم ان شاء الله. نتمنى اللايك والاشتراك في القناه، والى اللقاء. شهيه طيبه والسلام عليكم.